ازاي تقدر تتحكم في العطسه بتاعتك ازاي وما تعطسش وقت لما تكون مش عايز تعطس؟ ببساطه لما تحس انك عايز تعطس وانت في اجتماع مهم ولا حاجه، ده بافتراض يعني انك شخص مهم وفي حد يعرفك اساسا، افتراض هتقوم على طول ضاغط بصباعك فوق شفتك العليا، وده بسبب ان سبحان الله ان التراجيمينال نيرف اللي بيتحكم في العطسه بتاعتك ممتد لحد فوق شفتك العليا. فانت لما تضغط على التراجيمينال نيرف انت كده اكنك بتبعت له اشارات تشتته بيها عن ان هو يعطس. فدي كانت الاشارات اللي رايحه عشان تخليك تعطس، وانت عكرت عليها بشويه ميه ليفت. وبما انك خلاص عرفت ان الخضر جامد كده كده، فانا هخليك دلوقتي تعرف